الله حقا في السماء وعلمه سبحانه حقا بكل مكان. فانظر إلى التفريق بين الذات والمعلوم من ذا العالم الرباني. فالذات خصت بالسماء وإنما المعلوم عم تمام ذي الأكوان. ذا ثابت عن مالك من رده فلسوف يلقى مالكا بهوان. وكذاك قال الترمذي بجامع عن بعض أهل العلم والإيمان. الله فوق العرش لكن علمه مع خلقه تفسير ذي إيمان. وكذاك أوزاعيهم أيضا حكى عن سائر العلماء في البلدان. وكذاك قال الشافعي حكاه عنه البيهقي وشيخه الرباني. وكذلك النعمان قال وبعده يعقوب والألفاظ للنعمان. وكذاك إسحاق الإمام فإنه قد قال ما فيه هدى الحيران. وابن المبارك قال قولا شافيا إنكاره علم على البهتان. من لم يقر بعرشه سبحانه فوق السماء وفوق كل مكان. ويقر أن الله فوق العرش لا يخفى عليه هواجس الأذهان. فهو الذي لا شك في تكفيره لله درك من إمام زمان. هذا الذي في الفقه الأكبر عندهم وله شروح عدة لبيان. فجميعها قد صرحت بعلوه وبالاستواء والفوق للرحمن. إجماع أهل العلم أن الله فوق العرش لم ينكره ذو إيمان. وأتى هناك بما شفى أهل الهدى لكنه مرض على العميان. وكذا علي الأشعري فإنه في كتبه قد جاء بالتبيان من موجز وإبانة ومقالة ورسائل للثغر ذات بيان. وأتى بتقرير العلو بأحسن التقرير فانظر كتبه بعيان. والله ما قال المجسم مثل ما قد قاله ذا العالم الرباني. لقاء الأشعار من كتاب القصيدة النونية بصوت القارئ أبو يحيى السعدي. من الله توفيق وبه نستعين.